مرحبا. مرحبا. مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. مرحبا يا اصدقائي، شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم رايحين وين؟ رايحين نجيب حليب، نساوي لبن ونساوي جبنه. خليكم معنا شوفوا شلون بده يطلع الفيديو. مصطفى مستعجل يحكي لكم وين دا يروح. لانه الاولاد بالسيارة لانه. اي والله هون هاي رؤيف ومحمد كمان هون بالسيارة. هلا. وهي جايبين ستولات كمان معنا. ايه جهزنا هون اغراضنا، بدنا نروح هلا نجيب الحليب من المزرعة. أيوة، خليكم معنا شوفوا الفيديو. ويا اصدقائي، واخيرا هي وصلنا. قربنا. هذا كان من ورا مو؟ حلو. طيب هون ايش مزينين محل؟ والله مزينينه. كأنه ولد حدا، ولد يا في حفلة اليوم بلكي. ما بعرف، بلكي البقرة ولداني. والله كل شيء وارد، بس ما يقول ما في حليب. والله ما بعرف، خلينا نشوف. طلع هدول هون يمكن أصدقائي، هون كأنه أكل البقر. هون مصطفى عم جهز الاسطولة، عم بيمسحهم طبعا، غسلناهم نظفناهم بالبيت، رح نحط لهم الدواء هلا مشان نحط حليب لأنه سخن مشان يزبط. محمد شي شاي بشكي ماما. Komm du, komm du, komm du, komm du. محمد ورؤيف هون كمان عم بيلعبوا. Tamam, abi محلكم. سطل هون 12 لتر مو مصطفى؟ شو بدك تحط له؟ معلقتين ونص. معلقتين ونص. هاي هاي خطر. واحد. اثنين. هذا بخشيش. ايه هون معلقة، معلقتين هون. إيه. منيح جبنا دواء. تمام. هون خلص قنينة. تمام ماما. ليه ما ليه؟ بقرة. هاي ساعتين تقريبا. بارد بارد والله. وين معايا؟ خليه شوي زيادة أحسن من نقص. ايه اثنين هاي. يلا. والله هيك خلينا نروح لجوا. دينا ماما دينا برجع ندخل معك. تمام خلينا ماما تبع عيساكا. هلا انا وين خافت؟ رهيب صبري. ولاد اجوا لهون يخافوا. شايفين كل دجاج عندهم شفاط هذول. شايفين شلون مركبين شفاط؟ اتذكر شفاط. مصطفى خلص، عبينا لبن هاي أصدقائي حليب. خلصنا. هون هلا مصطفى بده يصفيهم السيارة. وهي خلصنا أصدقائي، والله عم نرجع نروح على البيت. طبعا هون كمان يمكن عم يبيعوا حليب، مو مصطفى؟ والله ما بعرف وين مشكلة. روحي طلعي زينب. لا روحي انزلي. والله برد ما بزبط. حليب حليب، حاطين milk. خلينا نشوف هون يا أصدقائي إيش في البراد. حليب، جبنة، شغلات هيك، بيض، شغلة حلوة. هذا شو؟ هذا خلينا نجرب هي والله، شوف ايش هي. أصدقائي طلعنا هي كمان، هلا نطالع بيض. حط المصاري؟ ايوه حطي مصاري لي. الله اسحبي هيك. هلا بناخذ البيض، بيض بلدي، شايفين؟ شغلة حلوة. شايفين أصدقائي؟ هيك. شايفين؟ في أناني فاضي كمان بتشتروا، بتعبوا حليب من هون. ايه في هون كمان حليب تحت الكرتون. والله شغلة منيحة، في حين جديد هيك. لا قبل هيك طلعت أنا كأنه كان في يعني. مبين جديد، شايفين أصدقائي؟ لأنه كراسي جداد وشغلة جداد. شغلة حلوة. خلينا نروح على البيت نسوي لبن. طلع أصدقائي الجو هلا صارت أتمة. ويا أصدقائي وصلنا على البيت، حطينا هيك حليب على النار، شايفين؟ هدول للبن، وهي بدي هدول اسويها اثنين للبن، هدول كمان قريشة للقريشة وللشرب ولكل شيء. وحفرجيكم شلون سوينا الجبنة كمان. وهي هون كمان حطينا اسطول تبع الجبنة، بنعيفه شيء تقريبا شيء ساعتين، خليه يطول أحسن. بعدين بنفضيه بالكيس ونفرجيكم شلون الطريقة. وهي هون كمان زينب عم تطبخ. اجت بلغر شعرية عمل سريعا. بلغر شعرية. شو كمان تطبخ هون زينب؟ اجباري خيو الحليب ما في الصبح مشكلة. ايه. الحليب دي عم بيجي المساء، طالع المساء تازة يعني فورا. بطلع تازة فورا. سخن كمان بيجي. وكمان نسخنه عشان اللبن هدول. ويا أصدقائي لسه هون عم بغلي، يروح منه بخار. قديش يغلي تبع اللبن بصير أحسن، بروح البخار. هلا نحن مستمرين. زينب هون تعبت فورا بركت. ايه صراحة جعت كمان كثير. ايه هيك ما ضل فيني حيل. يلا ان شاء الله هلا بيخلص ما بتمشيش. هلا هون كمان بيغلي، هون كمان قرب يروح منه شوي بخار، عشان ما نغلي، خليه يغلي زيادة هيك أحسن. وأصدقائي هلا هون في عنا خل. زينب ايه. بدها تحط خل. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط هون معلقتين خل. مو شرط معلقتين، المهم بده يبين شلون فرطت معكم. ايه زينب حركية هلا، لا تحطي بالملعقة مباشرة. حاج. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعوا أصدقائي كيف فرت. هلا بدي اخليه هيك، ما بدي احركه كثير. ايه. والله ضفرتيه كله، شايفين شلون صار؟ ايه. ايش كان اسمه ده؟ قريشة. قريشة، ايوه قريشة. غيري المعلقة مشان اللبن. شايفين؟ زينب لحقيها، جيبي معلقة، جيبي جيبي جيبي. اللهم صل على النبي. شايفين ما شاء الله، ما شاء الله. شايفين شلون صار الريشة يا أصدقاء؟ هاي أصدقائي شايفين شلون صار الريشة ما شاء الله. اللهم صل على النبي. هاي زينب خليها تحطها بالمصفاية. شنو يمن؟ يوش يوش نقبة بابي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله شايفين؟ كم كيلو تقريبا حليب هذا؟ 10 تقريبا، لا 15 تقريبا 15 كيلو. ايه. طلع هيك ريشه. خليني احرك اللبن يا اصدقائي، ما نحسن لانه الكاميرا والهذا. بعدين بفور انت. ايه بده يفور لنا. وهي شايفين اصدقائي هون زينب حطت هي هيك ما شاء الله. خليه تصفى بالمي، صفي بالمي. هون كمان حطينا حليب للجلب مشان تسوي رز حليب. وهي هون كمان لسه عم بيغلي، خليه بس هيك يروح البخار زيادة مشان ما يصير مي. وهي اصدقائي هون بعد ما نزلناه على الغاز بنعيفه يبرد، بعدين بنساوي لبن. ايه بتشوفوا اللبن كيف بده يطلع. شوفوا هاي اللبن شلون القريشه بده هون يطلع. خليه يصفى ميته بعدين. والقريشة كمان شايفين شلون كثير طيب. والله هيك ونعيف هاي يبرد. الرز بحليب بدي اسوي. ايه هاي للرز بحليب بنساوي. وهلا بدنا ناكل نحن. تعالوا تفضلوا ناكل مع بعضنا. وهلا هيك اصدقائي بفضي القريشه مشان نفرزها بالفريزر. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا هيك اصدقائي بنحطهم هون، طلعوا اللهم صل على النبي، ثلاث اكياس بحطهم هون خليهم يبردوا. وهلا خليكم معنا، خلينا نجيب الجبنة ونفضيها مع بعض. اصدقائي طلعوا عندي انا هذا الكيس هيك شفاف، يعني بيطلع المي منه. رح افضي الجبنة هون هيك، رح احطها هيك هيك عشان نفضي الجبنة. هلا طلعوا هيك اصدقائي، اللهم صل على النبي، طلعوا على الجبنة شلون ماسكه. هلا خلينا نفضيهم مع بعض. اصدقائي هون انا عندي كمان هون سمسم اسود، كمان بدي احط له سمسم اسود. هيك خلينا نسمي بالله. بعد هالحراكيش من هون ونحطه. يا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي، شقد ماسكه منيح. بسم الله الرحمن الرحيم. اصدقائي عم عليكم لان انا هون لحالي عم بصور، مصطفى ماله بالبيت. اي والله راح لعند رفقاته. اصدقائي اول مرة عم اسوي جبنه لحالي، بالعادة دوم مصطفى بيساوي يعني بيساعدني، بس لوحدي لوحدي اول مرة. بس يعني هو يعني حط الدواء وهيك يعني. هاي فضينا اول وحده. هلا رح نحط من هذا سمسم اسود. اي والله هيك شوي نحركه. بحب كتير فيها سمسم اسود. هيك هذا خليه يصفى ميته هيك منيح، بعدين بنظبطه مشان يمسك حاله. No, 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 no. وهي إذا أصدقائي رجعت لكم ثاني يوم الصبح، بس تعرفوا أصدقائي والله فرطت فرطت. وهلا هيك طلع. تحتها نار عم تغلي. اي والله. أول شي خليني فرجيكم هذا بعدين لأنه بإيد وحدة ما بزبط. طلعوا أصدقائي على اللبن، ما شاء الله، اللهم صل على النبي. شايفين؟ طبعا هذا بده يفوت على البراد ليمسك حاله كتير منيح. طلعوا شايفين؟ اي والله أصدقائي، هلا رح أحطه بالبراد كمان مشان يصير كمان. طلعوا أصدقائي هي الثانية كمان هيك، طبعا رح نحطها بالبراد لتصير كمان. طلع كتير صايرة منيحة يعني. هلا بنحطها بالبراد ليمسك حاله كمان. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. هلا أصدقائي هون مثل ما قلت لكم حطيت الجبنة هيك، حطيته بالملح، راح أعرفه تقريبا لليل مشان يروح كل المي يصفى منه، بعدين نغليه. هون راح افرجيكم اللبن كيف حطيته بالبراد، غلفته هيك. والله يا أصدقائي ما عندي سطول، لو عندي سطول كنت حطيتهم، كان أهون علي بكتير يعني. والله حطيتهم هون هيك وسكرت، حطيته بهال، لأن إذا حط له غطاء، موجود غطاء هون في هذا الرف ما بيمنع يعني، ما بخليه يفوت، لأنه عندي أنا هون 5 6 كيلو، عندي هون 5 كيلو، 5 لتر لبن يعني. هيك حطيتهم بالبراد، خليه يروح يمسك حاله منيح. وهي أصدقائي رجعنا لكم، رجعت لكم بالليل طبعا. اي والله هلا بدي اسلق الجبنة. جبت طنجرة هون وحطيت فيها مي سخنة، أنا عندي هون الجبنة بدي أسلقه مشان نحطه بأكياس، نبرده أول شي، نحطه من هون هون ينصف، بعدين نحطه بأكياس ونحطه بالفريزر. يا بسم الله الرحمن الرحيم. كان عندي هون مي مغلية يعني من قبل، هيك رح احطه. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بنسلقه ونصفي. وهي أصدقائي خلصنا طبعا، رح خليهم يبردوا. عندي هون حطيتهم بالمصفاية، وعندي هون كمان حطيتهم هون بالجاطات، خليهم يبردوا. تقريبا هاي بردت، خلينا هلا احطها بالأكياس مع بعض. ورهيب هون ايش عم تساوي؟ يلا رهيب ميلي ضايجة، مصطفى نايم ومحمد نايم، كتير عم بتدوش. اي والله هلا خلينا نحطهم بالأكياس ومع بعض. يلا والله هيك أصدقائي طلعوا، خلصنا هدول هنين. رح أعيفهم هلا هيك شوي لبين ما أجلي الجليات، وبعدين رح أسكرهم وأحطهم بالفريزر. إذا بضلوا سنة هيك ما بصلهم أبدا أي شيء، لا بخرب ولا، كل أسبوع بطلع كيس هيك وبحطه بالبراد فوق وبستعمله يعني. وهي وصلنا معك على نهاية الفيديو أصدقائي، إن شاء الله عجبكم الفيديو وإن شاء الله عجبكم طريقتي بعمل الجبنة. واللي عم تابعنا أول مرة لا ينسانا like واشتراك وتعليقات حلوة، وبنحبكم كتير كتير. وهلا بنقول سلام.